باش نسميهم بالاسماء ديالهم مع بي اس ا، حلوا لنا الدفاتر ديالهم، عطاونا الارقام، هما اللي وراونا انه المغرب وصل للمرتبه الثالثه في العالم. اشتغلنا معهم في وقت الجائحه، وصلنا خدنا واحد الباب كامل ديال ديك لا 208 فيها الحديد والبلاستيك والجاج والالكترونيك، هادشي كله في هذا الباب. وصلنا للتنافسيه بالضبط ديال الهند، والهند هي احسن تنافسيه في العالم. هادو ارقام واضحين. غير تخيلوا معايا الى احنا في المغرب هذا الشيء وصلنا له بصفه نهائيه. هاد 80 مليار اللي كانت غادي تكون هذا العام 100 مليار ديال الدرهم ديال التصدير، يمكن لها توصل ل 250 مليار ديال التصدير، ماشي ب 80% ديال القيمه المضافه، ماشي ب 60% ديال القيمه المضافه، ب 80% ديال القيمه المضافه. لان اش اللي باقي خصنا؟ واش حنا باقي اليوم كنستوردوا الدجاج؟ عندنا لا سيليس، الناس كيصاوبوا الدجاج من الرمله. واش المغرب ناقصه الرمله؟ عندنا لا سيليس، عندنا الطاقه المتجدده، يمكن لنا نصنعوا الدجاج اللي غادي يصلح للسيارات. ولكن اللي غادي يصلح للسيارات علاش ما نصنعوش الدجاج اللي غادي يصلح السيده الوزيره في الموبيلي؟ ملي كنصاوبوا الالومنيوم ما غاديش نصاوبوه من لابوكسيت من التراب اللي كاين في افريقيا، ونصاوبوه غير من الالومنيوم. الا صوبنا الالومنيوم ديال السيارات علاش ما نستعملوش في البناء؟ الحديد كاين داك لو فيغ بلا اللي كيصلح للسيارات. كاين دابا مستثمرين، عندنا 7 ديال القطاعات بالضبط اللي خصنا نمشيو نشتغلوا فيهم مع مستثمرين نواكبوهم باش ندوزوا من 60% ل 80% ديال القيمه المضافه. هذا هو الا بغينا المعقول ديال المناقشه. اجي نشوفوا كيفاش نديروا هذا الشيء جميع. حنا كنشتغلوا فيه ليل نهار، ما غاديش نتفرقوا مع هذا الملف حتى المغرب يوصل 80% ديال القيمه المضافه في قطاع السيارات، ويكون من احسن، من اول المنافسين في عبر العالم ديال تصنيع السيارات. واش هذا الشيء حرام فينا؟ جينا نصنعوا الجهاز ديال التنفس الاصطناعي، قال لك اسيدي المغاربه ما يمكن لهمش. واش انت دابا اش كتقول لنا بان الجهاز الاصطناعي ديال التنفس غيصاوبوه المغاربه؟ اسيدي حنا كنصاوبوا اجزاء ديال لي رياكتور ديال السيارات ديال الطائرات. المغاربه كيصنعوا في المغرب في النواصر اجزاء ديال لي رياكتور ديال الطائرات فيه جوج ديال الاطراف، واحد لا بارتي فرواد واحد لا بارتي شود. اصعب ما كاين في الصناعه في العالم هي ديك لا بارتي شود ديال الرياكتور، كتصنعوا في المغرب. حتى هادي نقولوا ما كايناش اسيدي نمشيو نشوفوهم، راه حضانا غير في النواصر. اذا الا صنعنا هذا الشيء ما يمكنش نصنعوا مسائل احسن من هذا الشيء. هذا الشيء عشناه جميع، ولكن جابت لنا مسائل مهمه وايجابيه في هذه الجائحه تبين لنا في المغرب. هذاك لو كيت دو بريليفمون اللي كيدار راه كنا كنجيبوه من الصين، واحد الوقت تفقد ما بقاش. هذه 4 شهور هو كيتصنع في المغرب 100%، هذاك لو كيت كله. داك لو تيست بي سي ار اللي تفقد في العالم كنا تنقلبوا عليه، كان غير الصين اللي كتصاوبوا اللي كتصنعوا. ما صير في المغرب تتصنعوا، دابا كنستعملوا لو تيست ديالنا ولو كيت دو بريليفمون ديالنا المغرب بارخص ثمن من الثمن اللي كنا كنشريوه من الصين. واش هاد المغاربه قادين باش يوقفوا باقتصاد البلاد ولا لا؟ انا اسمحوا لي، قادين حنا ببلادنا، قادين بها. اذا ملي كنسمع الجهاز ديال التنفس ما نقدوش عليه، غنقدوا عليه ونفوتوا عليه، غير نجلسوا نشتغلوا فين ما كان شي ملف نجلسوا نشتغلوا عليه ونواكبوا هاد الشباب ديالنا. لان غدا الا بقينا كلشي كنبخسوه وكنتسائلوا علاش هذاك الخبير المهم المغربي مشى يخدم في امريكا، جرينا عليه حنا، ما جرى عليه حد. حنا ملي كنبغي يخدم تنقول له واش انت تقد على هذا الشيء؟ انت غير شاب مغربي واش تقد توصل لهذا المستوى؟ اسمح لي، ايوا يفوت هذا المستوى. منصف السلاوي اللي كاين في الميريكان ديال لي فاكسان مغربي ديالنا، الفيس بريزيدون ديال بوينغ مغربي ديالنا. هاد الناس هادو اللي وصلوا لمستوى عالي في العالم راه في بلادنا يهزوا البلاد ويهربوا بها. غير نعطيوهم شويه ديال العنايه وشويه ديال ثقه النفس ونوصلوا ولادنا لهذا المستوى الا سمحتوا. ولو كنقول لكم قطاع السيارات يمكن له يمشي في دقيقه الا خلقنا ليه حنا مشكل. قال انه قطاع السيارات غادي يمشي لان اوروبا فرنسا قالت له يمشي، واش مشى؟ قال انه حنا كنخدموا في قطاع السيارات القديم ديال الديزل وديال ليسانس، واش في قنيطره ما كنصاوبوش هذيك السياره امي ديال بيسا كتصاوب في العالم غير في قنيطره، غير في المغرب. سياره كهربائيه 100%. المهندسين اللي صنعوها مهندسين مغاربه. بيسا عندهم 4500 مهندس وتقني في مستوى عالي مغربي كيشتغل عندهم في هادشي. يعني راه المغرب تبدل هاد 20 سنه الاخيره.
حنا اللي عايشين فيه كمغاربه بعض المرات كيفوتنا ما كان نفطنوش انه المستوى ديالو تبدل. خصنا مره ندوروا بجنابنا ونشوفوا فين وصلنا، الشباب ديالنا فين وصل، اشنو هما الكفاءات ديالو، اشنو هما الانجازات ديال بلادنا. ظهر لي اننا انا نقول لكم كمسؤول على القطاع وقت ما مشيت نشوف شي منطقه صناعيه كنتفاجئ. الا مشيتوا لبوسكوره لحدا المطار محمد الخامس غادي تفاجئوا. داكشي اللي كتشوف في قطاع الطائرات داكشي خيالي. كنقول هادشي ما كاينش عندنا في بلادنا. مشاو شي ناس صيفطوهم يشوفوا، مشاو لطنجه قلت لهم سيروا شوفوا هادشي اللي كيدار في طنجه. تعطلوا شي شويه، واحد منهم قال لهم عرفتوا دابا خصنا ندخلوا للمغرب، راه مشى الحال. هذا راه ماشي مغرب، هادشي اللي كنشوف هذاك اسيدي مغرب، هذاك اللي شفتي في طنجه مغرب، هادشي اللي في قنيطره مغرب، هادشي اللي في النواصر مغرب. المغرب غادي لقدام، مازال خصنا نشتغلوا، مازال خصنا نتحدوا، مازال خصنا نتقاتلوا مع المنافسه الدوليه باش نوصلوا، لان راه حتى واحد ما غادي يرحمنا. وشكرا.